Alors, Aslam, j'ai eu des retours par rapport à la première vidéo, il y a de un. C'était une كبر par exemple le document باش هكذا صحابني يشوفوه في التليفون يقدروا يشوفوه. Et aussi par rapport à ça كان une personne elle m'a dit بنادم يسيي كاع هادشي وما تصدقلوش واش حكايته. هي شافت لا بروميير بارتي باسكو جوسك لا مازال ما حفظتش لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي كنت قلت بليك اذا ما تكتبتلكش في كاع هادشي تكتب لك في حاجه اخرى. مي يفو شيرشي وراو لو ايك يفو شيرشي. لازم بنادم يحوس مادامها ما صدقتش علاش ما صدقتش تسمى فورسيمون يا اون ايرور دون تو سا. بالك elle a envoyé son CV ما لحقتش 101 CV envoyé. vous voyez بالك ما نعرف. bref يعني صح هي اختارت مكاتب ولكن يقعد il faut pas perdre espoir parce que يجي وين يلحق المومن هذاك وين بنادم ما يكونش مبردي اسبوار هذاك هي the moment. bon alors علاش راح ندير لا troisième épisode علاش راح ندير لا troisième partie tout simplement على جال هاد الغوتور على جال فايس واحد اخرين aussi. j'ai préféré ندم certains témoignages تاع عباد خدامين سقسيتهم كاين étudiant كاين لي لا كيفاش حتى لقيتو خدمه. ok donc je vais vous montrer leur réponse mais avant tout نعاودو نهضروا على هاد الشيء. الحرفة صنعة موهبة الفريلانس. زيد لكم دو بيرسون باش نقول لكم بليك توتي فيزابل بوسيبل. هذه واش دارت ديسان اوكي elle s'est dessinée ومن بعد موراها واش بدات دير calligraphie. c'est trop beau. moi personnellement j'adore la calligraphie, je l'adore. هايلك كاين autre personne هايلك drawing, calligraphy, photographie, video making. bon هاد لا بيرسون ديالي تاني كتبخون فوتوغراف تانيك هادي جوست انستغرام تاعها كاليغرافي و elle prend pas cher d'ailleurs هدرت معاها ديجا باسكو حتخدم لي ان شاء الله un truc. هدرت معاها donc yes c'est pas cher du tout et j'adore son travail. وهادي تاع لي توت باك هادي في الاكسبوزيسيون تاعها تانيت. انا غير من العباد هكا اللي عندهم ديسا ما يستغلوهاش. voilà je touche c'est beau. هادي دير لي توت باك صوم توت باك ياك هاند ميد طابلو ديمونسيون افوالا توت باك بيرسوناليزي. شحال حطات يكون عندك ان تروك هكا سي بو. j'ai remarqué بلي هذيك اكسبوزات مع هادي je sais pas si vous avez remarqué بصح هاوليك الكادر تاع الاخرى اللي دارت. المهم هاوليك ça c'est très beau. très bien revenons كملنا هادي كنولو témoignage. alors j'ai tout simplement posé des questions à des personnes et à la بالي بلي راهم خدامين. la première personne bon j'ai pas pu مش هندير لكم directement parce que c'est quelque chose de c'est pas quelque chose d'intime mais c'est quelque chose de personnel mais quand même ils ont partagé avec vous voilà surtout avec moi leur expérience. سقسيتهم tout simplement هايك توم ليديو دير لي بارطاج ديكسبيريونس انترمي كيفاش جينيرالمون تلقى خدمه. الريزوتاج الخاوه qu'est-ce que j'ai fait j'ai utilisé mes connaissances j'ai utilisé mon réseau تسمى اصدقائي استعملت الشبكات معارفي ورحت سقسيتهم. d'accord je postule في les offres d'emploi ولا سي صحابي سي زامي انا كنت نكتب سي زعما نكتبوا هكا خير سي صحابي كيشوفوا يقولوا لي جو كونتاكت. حكايته كيفاش هذا قال لك انا جو بوست
في بوستول في لي زوف دوبوا، بمعنى يلقى انونس تاع خدمه يبوستيلي فيها، ولا الخدمه الاخر اللي يخدم فيها قال لك صاحبو كان ماشي لقى هكايا شغل انونس، قالوا تحوس على بنادم، قالوا انا نحوس على بنادم، الى كونتاكتي هذا البنادم صدقت له هو اديكوا بوغ هذاك لو بوست. جو با دوني بلوس دو تيتا كو سا. فوالا واش غادي سوا تشوف لي زوف دومبلوا وتعيط للسيد اللي يساعدك من جهه لوندروا والصالير. واش قال اللي يساعدك من جهه لوندروا والصالير. ومن بعد جو لي جوست دوموندي تسمى سي توجور دي زوف دومبلوا. بعد كيسكي مافي دي هنايا سيتي سا سا ريبونس. صحابو يشوفوا يبعثوا قلت له تسمى الصحبه، قال لي وي باينه. دوزيام بيرسون توجور واش قلت لكم هنايا غيزوطاج والمعارف. قلت لكم بلك هي انا ماما نديرها بالغوج ماشي بالاورانج. قال لك عندي بزاف صحابي هما يعيطوا لي تسمى نرفد الصنعه من عندهم، بمعنى عنده صحابو يعرف بزاف عنده معارف بزاف، نرفد الصنعه من عندهم. هاد البنادم الى ترافايي دون بليزيور دومين وانا جو لونس هنا دومين ديفيرون وانا جو لونس يعني suffit juste de m'expliquer et la personne اللي تقصدني كونفيونس، بمعنى البنادم اللي يجي يهضر معاه ولا اللي يقصدو باش يجي يخدم معاه يعرفو ويعرف بليك هذاك كونفيونس. il a tout à fait raison, c'est un point très important هذا، ما يجركش في عفسه خاطئه، نديرها فريمون envers. alors عندي صحابي بزاف. On va faire un petit jeu et je vais colorier les mots clés, les mots clés, mais vraiment les mots, les critères. Regarde les عندهم يعيطوا لي. bon تسمى صحابك صاحبي je contacte الخاوة je contacte ما لازمش نعجز parce que chaque minute compte. je sais que مكتوب من واحد لازم يسعى. alors confiance, il suffit juste de m'expliquer. تسمى السيد اللي يجي يخدمك قول لي واش راح نخدم معاك تساعدني جو فونس ما نبقاش ندور ولا نحوس على لي شوز نيجاتيف. صرات لي ديجا وندمت تما نحيتها من راسي، حطيت دي سي في بارتو عند بون هادي عفسه واحده اخرى. هادي سا ان اوتر بوين فيت. بوين الاولاني هذا هو، بوين دوزيام هذا هو. حطيت دي سي في بارتو et عند وين نعرف عباد pour avoir plus de chance. alors qu'est-ce qu'il a fait, il a contacté des personnes اللي يخدموا في شركات توجور الغيسوطاج، حط لتما عندهم السي في، شغل يحط السي في ويوصي كاش ما بان ولا السي في تاعكم راه خفيف ظريف راهو على يدكم داكور pour avoir plus de chance. mais y a pas واش قال لكم هو هذا مكتوب والانسان لازم يسعى. بمعنى اخر سكيلا حط السي في تاعو قال لي واحد 50 اذا مانيش خايفه نغلط واحد 50 باغتو عند وين نعرف سوا العباد اللي يخدموا في الدياراج ولا وين يخدموا في الدومين تاعو. المهم حط alors la plupart on بعد un autre point il m'a tiré un autre point هي la plupart يديروا دراهم في دي بولو خاطي leur spécialité après il postule في شركه معليش صالير مينال بارابور الاولاني. المهم stabilité assurance. bon هذا البوان سي كوا وين راهي حبيت صالير. المهم ستابيليتي اسيورونس. بون كي تكون ان جون راسك براسك هادي جينيرالمون ما يحوسوش عليها بزاف كيما يقولوا اون دوطخ تاب كي يكون بنادم اعزب هادي ما يحوس عليها بزاف. مي كون لا بيرسون سورتو بوغ ان هوم ولا ميم بوغ اون فام ماشي هو كيشغل لازم اون سيغتان ستابيليتي. ما يقدرش اليوم خدام هكا باسكو خدام عند روحو شغل المدخول ماهوش ستابل وما كاش لاسيورونس. tu vois je dis pas qu'ils travaillent en noir هادوما كاملين بصح ما كاش لاسيورونس. vous voyez كاش ما قدر الله tout le monde a besoin d'assurance. bref هنا on parle de la responsabilité quand quelqu'un a des responsabilités envers qui يكون un père de famille ولا كي تكون une mère de famille ويقول لك ما قريتش في باطل. alors un autre point قال لي سيكو كاين بزاف اللي يحوسوا ستابيليتي اسيورونس تما بمعنى او ديبي هكا كي يكونوا صغار يساي دو ترافاي بارتو منين جات واش جات خاطي سبيسياليتي تاعهم. من بعد او ميم طون هما راهم يحوسوا اون ريشيرش اكتيف دومبلوا في لور سبيسياليتي. علاش يقول لك انا ما قريتش في باطل تما قريتها 5 سنين 3 سنين 10 سنين برك سي دي زاني ما يروحوليش هكاك برك. دونك انا باذن الله نخدم
هي لو كان الصالير تاعي يكون مينابل. بون ابري او فير او ميزور مع الاكسبيريونس يزيد الصالير. مي بنادم كان يخدم فوندور، ولا بنادم كان يبزنس، ولا بنادم كان يخدم جو سي با هكايا يبريكولي كيما يقولوا ب6 ملايين وبعد يعاود يولي sans expérience ingénieur, c'est 4 millions, 4 millions et demi, c'est quand même 2 millions de différence. Vous voyez. Alors, c'est la même chose. Assurance et stabilité, بصح شهر هادي لازم خدمة en parallèle. شهرية وحدها ما تكفيش. شهرية سور ما تكفيش. نديرو فيرغول هكا. فوالا. كاين اللي يقول لك انا قريت مراحلي في الصالير اللي هو هذاك هو وزير هذا ما كان اوتر بوين يقول بليك الناس اللي تقرا المهم هذاك واش تعرف. جو سي دي بيرسون كي نو فونس با، سي دي بيرسون كي ما يخلطوش بزاف، سي دي بيرسون شغل جايين كاري. انا قريت 5 سنين في هذا الدومين نروح نخدم هذا الدومين. بون toujours un début c'est catastrophique, surtout البنادم كي ما يكونش عنده لي اكسبيريونس. على بها ديما نقول لكم ديروا لي ستاج والريزولطاج تانيك. alors la personne la troisième personne قال لك الخدمه سي تو، قلت له كيفاش حتى لقيت خدمه، قال لي الخدمه c'est tout un processus, c'est un processus qui prend du temps. تسمى ماشي بالسهل. هذا ثاني processus qui prend du temps. je connais des personnes، هذا تاني يعرف بزاف عفايس، قال لي نعرف بزاف عفايس سورتو افيك سكي باغي سكي كان يعيش في حومه ومن بعد ديميناجا لحومه واحده اخرى، دونك يعرف عباد من حومات وحومات. اي جو سوي ريبوتي باللي خدام عنده اون بون ريبوتاسيون. وكاينه انت بنادم كيتسحقوا باش يخدم معاك، ولا تقصدوا باش يخدم لك، ولا يخدم معاك، ولا يخدم لك اون بيرسون تعرفها وتقصدك، شكون تبريزونتي له على بالك، شكون تقدم له العباد اللي على بالك بلي خدامين ويحمروا لك وجهك. شوف تسمى لا ريبوتاسيون في لونطوراج تاعك سا سير. قال لك بلي جو سوي ريبوتي بلي خدام ونخدم داكور. وكيفاش على بالهم الناس هادو؟ تو سامبلومون يقول لهم واللي يعرفهم كاملين خدامين. فوالا هذا سي ان بو تري امبورطون. يعرف بزاف عباد وهادوك العباد كاع خدامين. شوف عنده الريزولطاج تاعو، شبكه المعارف تاعو معارفو كاع خدامين. سي ان بوين بور لوي، سي ان بوين اون بلوس بور لوي. ومن بعد واش دار؟ انت تسقسي اكزاكتومون يملا لا بيرسون هذه عاودتها لي 3 فوا. تسقسي ابري كي يسمعوا اي تو كونتاكت. شكون هادو؟ صحابك. اي تو كونتاكت صحابك توجور ريزولطاج entourage تاعك كانا. et comment tu te présentes في ton entourage. donc تكون عندك une réputation et comment tu te présentes في ton entourage. يقول لك هذا بنادم ساري، هذا بنادم خدام ويحب يخدم، دونك فور بوسيبل هاد الخدمه تساعدو. يا الوي السلام عليكم، ها كاين خدمه بالك تساعدك. ابري ان بتيت انتروتيان ولا اون بريز دو كونتاكت مع هدايا لو جون ولا لا جون في، تروح وتشوف الخدمه اسك تساعدها. قال لك هكا تلقى خدمه اوفر تجيب اوفر موراها تاع خدمه. دونك ميم سي يخدم في هاد الخدمه يزيد يعرف عباد. فوايي لحقت لواحد البوان تاع 4 بيرسون قالته لي بزاف شباب موراها تاع خدمه. تما اوفر من اوفر، وكل اوفر تزيد لك معارف، وكل معارف يزيدوا لك خدمات، دي اوبورتونيتي دو ترافاي، شغل دي شانس. الوغ الخدمه عجبتني هذا البوان. قال لك الخدمه سي العط بمعنى دراهم. قال لك سي افيك مون ديبلوم باك بلس 5 لو سالير لازم يكون محترم. sachant que job sans diplôme la paye يلحق à une limite quand même. voilà très bien. alors l'idée هادية parce que je note parce que c'était des mémos vocales دي تغير les points essentiels. le point قال لك الخدمة سي دراهم. علاش تخدم؟ باش تجيب دراهم. d'accord. donc si la personne avec son diplôme d'accord bac plus 5 بمعنى عنده ماستر ولا قادر يكون عنده ingénieur قادر يكون هو ingénieur. si avec son diplôme هذا il trouve un travail tel que هاد le travail يكون ناقص
على لو صالير اللي راهو يخدمو دوكا بلا ديبلوم تاعو يبريفير يقعد وين يقعد فاش خدمتو تاع دوكا. هذا لوان دو لا ريسبونسابيلتي يكون كيما نقولوا يرعى بيتو شغل فوالا. اي وفات هي شطاره يكذب عليك داكار. الوغ لازم لو سالير يكون محترم ساشون كو ما يقدرش هو قرا باك بلس 5 ابري والله يكذب عليك دوكا بزاف باك بلس 5 افيك بليزيور اكسبيريونس اني ديكسبيريونس لقاهم يخلصوا 3 ملايين 3 ملايين ونص. قالك لو سالير لازم يكون محترم. انا قريت انا جاي من ديبلوم اتليست وكنت خدام حياتي كاع وانا خدام فوايي ومن بعد يعاود يحس روحو بالديبلوم تاعو يحبط في الدراهم ساشون كو جوب سون ديبلوم بيان تري بيان. كاع يعيطوا لي يعرفوني بون هذه تاني كاع يعيطوا لي يعرفوا علاش نروح نخدم خدمه بمون ديبلوم ولا علاش نروح نخدم خدمه بمون ديبلوم اللي فيه لو سالير مو كي مون بولو اكطويل لي بلا ديبلوم. ما اذا تحتمت عجبتني هذه اذا باينه شغل هذه واحد ما يتفشاش اذا تحتمت ما كاش كيفاش باش تكمل دبوجي. كاين دي مو كتبتهم كيما قالهم لي باش فريمون نحطهم لكم هكا بو افوار دو ليكسبيريونس خاطر باش تولي تخدم في تا سبيسياليتي في شركات غنومي وتخلص خير لازم ان سالير هذاك حابط الان دو زون معليش. alors l'idée principale c'est que à un moment donné si tu veux vraiment percer dans ton domaine et dans ta spécialité وك حاب كاش نهار تخلص بيان تقبل هذاك العام العامين تخدم avec un salaire minable d'accord enfin médiocre. donc oui des fois يلزم ingénieur تخدم 2 ملايين ونص 3 ملايين فكاش شركة في الدومين تاعك المهم في الدومين تاعك باش بعد على بالك بلي كاباب تلحق 10 6 7 8 voyez. alors quatrième personne واش قالت لي le monde professionnel c'est pas la vie en rose voire pas du tout. tu vas faire c'est pas du tout le monde parfait. alors l'annonce واش قالت تاني قالت les annonces sur Facebook sont très réactives elles s'attendaient pas d'accord. قلت لكم البارح في ريزو سوسيو هاوليك ريزو سوسيو. alors j'ai trouvé du travail mais les personnes اللي عرفتهم اختي انا قاعده غير في الريزوطاج عرفتهم من واش من لي كلوب سيانتيفيك اي كولتورال تاعها. دونك واحد يهضر على واحد فوايي النيتوركين بزاف يعاون. هاي قالت لكم النيتوركينغ الريزوطاج et avoir une bonne impression et une bonne image هكا elle peut te proposer pour un autre table. علاش قالت لي هذا البوان قالت لك كان زعما سي باغازار تقدرت وخدمت شي une personne avec une personne وما تفاهمتوش d'accord c'est professionnel ok malgré que la vie n'est pas en rose dans le monde professionnel la vie c'est pas la vie en rose mais quand même garder une bonne impression une bonne image. خدتها من غدوه مالغري كو تخاسرت معها في الخدمه مي كوتي بيرسونيل تقصدها باسكو على بالها بلي هي اللي على د لا كومبيتونس خدامه هاد البنادم اوكي. ومن بعد قالت لي من الاخر وين تروح ابعت سي في تاعك وهذيك هي وما ما ترضاش بالقليل جامي تسيب خدمه وتقول سي بون توجور تحوس من الاخر توجور ديفلوب توا. alors هادي سي ان بوين تري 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 امبورطون واش قالت وما ترضاش بالقليل جامي تسيب خدمه بمعنى تو اكسبت ديك الخدمه القليله معليش نشد بها يدي كما يقولوا نبوجي بها اوكي. من بعد راك تحوس on recherche très actif je le dis et je le répète ça c'est pas facile de trouver du travail mais c'est pas impossible. على بالي ما بالخدمه والله ما سهله جدا خلينا شغل هاد témoignage بزاف. donc en gros en tout et pour tout la prochaine fois je vais essayer de parler avec un freelancer d'autant plus quand j'en fais partie enfin pas vraiment qui m'abdite. bref donc j'ai pas une grande expérience mais bon
je préfère نجيب une personne ولا نهضر مع une personne qui a vraiment une expérience par rapport à ça, عندها une expérience par rapport à بايسيرا surtout الخلاص كيفاش حتى بدات etc. donc en tout et pour tout اللي حاب يخدم c'est pas facile صح مي يقدر دونك شغل هذيك يسلك يدو يقدر وان شاء الله فيها خير وربي يقدرنا على كل حال. اي جو ريبون انا افيك غارسون اللي قالت لي جي توت اسيي مي مازال ما صدقتش، نقول لها انت يا ستارت اب. اي باي ذا واي كابا نديرو انا ما درتش ستارت اب، هضرت عليها بصح ما درتش عليها. مي بغاف soit tu lances ta start-up, soit tu lances ton propre business. La personne, je lui ai toujours dit, elle n'a pas encore fait le premier pas. Je sais que c'est difficile. Comme هادوما كاع اللي عندهم small business, ça veut pas dire que ça marche toujours parce que هضرت معاهم قال لك c'est très difficile, surtout par rapport au marché algérien, très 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 difficile. Mais bon, comme دخلوا 1000 راك ils ont pu دخلوا 1000 راك الدنيا ما فيها. Je sais par rapport للتعب اللي يديروه، mais كلش فيها خير وربي يقدرنا. و see you. سلام.